مرحبا يا جماعة، معكم نزيه ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. فيديو اليوم حألعب لعبة domination، حألعب بالعراق. مبدئيا يعني حط like واشترك واشتراك، يعني مثل ما حكيت يا جماعة التفاعل كتير زفت كتير زفت، ف حط like واشترك في القناة عشان ينتشر الفيديو كتير، لأنه كتير تعبت. يعني هالفيديو صورته 5 مرات. هاي وين العراق؟ ال عي عي هاي العراق، هاي دولة العراق. كويس انه اغلبية الدول اللي جنبي متحالفة معي، يعني السعودية، الكويت، البحرين، قطر، الامارات، سوريا، الاردن، فلسطين، لبنان. خلينا نتحالف مع اسرائيل بس، ومع معنا فلوس ممكن نتحالف برضو مع روسيا. فينا نعمل معاهدة تحالف مع روسيا. طبعا يا جماعة، طبعا البحث والتطوير، الانفاق الاجتماعي 0، البحث والتطوير ممكن يقل هيك، خليه الانفاقات على صندوق السيولة زودها. تطبيق، ايوه هيك 170 جند، جند لي كمان جنود. التطوير ممكن أطور هذا على الأخير، ممكن أطور هذا 20% أو 25%، هذا بعدين بطوره. أسرع الوقت شوي على أمل يصير أي شي. يعني ما راح أحتل ولا دولة حاليا، حاستنى الدول تحتل أي دولة قريب منها عشان أنا أحتل هلا. حجند كمان جنود. ها فيني أتحالف مع تركيا ولا لا؟ للأسف لا. الكويت، oh yeah. راح احتل انا البحرين حاليا، حناخد جيشنا. بس قبل ما احتل البحرين راح اخلي الحكم عندي ديمقراطي. هاي الديمقراطية، هاي الديمقراطية، هاي الديمقراطية حنخليها على الأخير. وتطبيق، لا لحظة، هاي فاشية يا زلمة. المهم مثل ما حكينا الديمقراطية على الأخير، هاي كل شي على الأخير هيك تطبيق. ايوه راح احتل البحرين. حناخد الجيش تبعنا ونقول له، حناخد الجيش ونقول له فوت تحتل البحرين، احتل اللي هيك يا حبيبي. لا ولا اقول احتل لي، هنقول للجيش حبيبي احتل لي سلطنة عمان. بما إنه أغلبية الدول عم تعلن الحرب علي، فأنا راح أجند جنود عشان أدافع عن حالي. هاي احتلينا سلطنة عمان. أو يا كان بدي احتل باقي شو كان اسمها هاي، اليمن، بس لا ما زبط. أوه أنا متحالف مع أمريكا. والله شي كويس جدا إنه أنا متحالف مع أمريكا. ممكن مثلا أعمل معاهدة تحالف مع اليابان. هسه حالفنا مع اليابان. اليابان دخلت على روسيا، وتركيا دخلت على كل الدول تدخل على روسيا. المهم يا زلمة، بس المشكلة إنه بتحالف مع روسيا يا زلمة، ما بيزبط، ما فيني أدخل عليها، ما فيني أحتلها. إيران على الحرب عليه، خلينا نعمل معه اتفاقية. فيني احتل الأردن؟ يا حناخد الجيش هذا اللي هوني، حنقول له حناخد الجيش تبعنا ونقول له. المهم يعني إنه حنحتل الأردن، حنحتل الأردن، لازم تحتل الأردن يا زلمة. هاي شو زامبيا، هاي سلام مع هاي زامبيا. نجند شوية جنود. إذا ما بدي أحبسك أمريكا بتهاجم أو أي دولة على السعودية، أي دولة تهاجم على السعودية عشان بدي أحتل السعودية يا زلمة. فيني أحتل ليبيا، ما عندك قوات ويعني أعتقد لا، لأنه ما معي أي. ما معي حدود معي ازاي. يا أخي طب أمريكا يا زلمة. طيب أوه دخلوا على سوريا، خليني أدخل على، خليني أدخل على سوريا بسرعة يا زلمة. طب لازم يا زلمة أدخل على إيران. وخليني أشتري 25 طيارة. نجند كمان شوية جنود. يصير أي حد يهاجم بس على السعودية أو إيران، أي حد يهاجم بس على السعودية أو إيران. احتل السعودية يا زلمة، راح افوت على السعودية احتلها. بس لا السعودية قوي كتير يا زلمة، لا لا يا زلمة. لك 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 البرازيل دخل على احتل إيران، دخل احتل إيران. خلينا ندخل على إيران نحن كمان. إثيوبيا أعلنت الحرب علي، وأفغانستان وإثيوبيا. خلينا نعمل معاهدة سلام معهم. ما معنا فلوس للأسف، ما ضروري أعمل معاهدة سلام مع إثيوبيا لأنه هيك هيك أمريكا عم تحتلها يعني، فما له لازم على ما أعتقد إنه أعمل معهم معاهدة لأنه هيك هيك عم يتم احتلالها. خليني أجند شوية جنود وخليني أحتل أرمينيا. هاي أرمينيا على ما أعتقد اسمها، إيه اسمها أرمينيا. خليني أحتلها. ابعث القوات على أرمينيا. أجند شوية جنود كمان. أوف أمريكا بطل يتحالف معي. الصين ما عليها حرب علي يا زلمة. ليش بس أنا نفسي أفهم شو عملت للصين وهاي الدول. اليابان ما زال متحالف معي. خليني أشوف دبلوماسية أو أي دول هيك بقدر أتحالف معها يعني. الدول كلها قاعدة عم تحتل في إندونيسيا. خليني أنا كمان أحتل إندونيسيا. أوه عم يحتلوا السعودية، فرنسا. أنا لازم أحتل معهم على لازم أحتل السعودية كمان. أحتلها، أعمل سلام مع الجزائر. زامبيا يا زلمة، نفسي أفهم أنا شو عملت لاي زامبيا يا زلمة، نفسي أفهم، نفسي أفهم هاي زامبيا يعني أنا شو عامل لها؟ ولا شي. وألمانيا وفرنسا مع الحرب علي كمان. لا فرنسا ما مع الحرب علي. خلينا نشوف دبلوماسيا، نحن دبلوماسيا كتير سيئين. خلينا نتحالف مع المكسيك. تمام. نيجيريا. تمام. وفينا نتحالف مع بريطانيا. إندونيسيا ما راح أتحالف مع إندونيسيا أصلا. إيش كثير دول عم تحتل في الصين. أتحالف مع اليابان. خليني أعمل سلام مع إندونيسيا. بذكرك مرة تانية يا زلمة، حط لايك واشترك عشان لا تعمل حالك غشيم. شو هاي الدولة؟ الإكوادور. فين حرب مع البرازيل؟ شو كل هدول الدخلة على أفغانستان؟ خليني أحتل معنا أفغانستان. أوف، تحالف مع الولايات المتحدة. بعرف إنه هذا الفيديو طويل شوي، بس يعني ما بإيدي إنه هيك أقصر وأخليه قصير. حنقول قبل ما أنهي الفيديو لازم أحرر فلسطين، فحنقول للجيش إنه شو بيعمل هالمنقول؟ حنقول للجيش إنه هجوم على إسرائيل. أوه، وهيك خلص فيديو اليوم. لا تنسى تحط لايك واشتراك. السلام عليكم.